السلام عليكم. الحلقة اليوم من أهم الحلقات لأن بزاف الناس سولوني عليها، فهي تتعلق بأنواع الهجرة لأمريكا. كيفاش الواحد ممكن يجي لأمريكا وبأي طريقة؟ كاين الصراحة بزاف الناس اللي تعرفوا أو اللي قلت لهم بأن كاين مثلا التوريزم، كاين اللاتري اللي هي الجرين كارد، تجيب تكون فائز في الجرين كارد. كاين مثلا ستودنت، كاين البيزنس، كاين ولكن كاينين فيزا اخرين اللي ممكن الانسان يدفع ليهم على حسب الظروف تاعو وعلى حسب الوضعيه تاعو. غادي نبداو باختصار وبسرعه باول هجره. شنو هي الطريقه الاولى اللي تقدر تجي بها لامريكا؟ اللي هي الهجره العشوائيه او ما يسمى باللاتري. اللاتري انتم كلكم تعرفوا كيفاش تيقدموا على اللاتري. تتكون واحد لانونس تكون في اخر العام والشهر 10 او 11، وكاع تقريبا الدول تيدفعوا اللوطري باش يجيو للامريكان. من شروطها السن 18 سنه فما فوق، تكون حاصل على الباك، او ان يكون عندك تكون عامل في مهنه عندك فيها اكسبيريونس تاع اكثر من عامين. بالنسبه للحرف، بزاف الناس تسولوني اش من هما هاد الحرف. اولا ممكن تدخل الموقع تاع وزاره الشغل الامريكيه ولا غادي تقلب على الحرف تلقاهم، لكن اللي انا نقدر نعاونك هما تيطلبوا الحرف اللي تكون عاليه الدقه. تيقول لك مثلا الخراطه اللي هي ما عرفتش خراط كيف نقولوا لا حنا ما عرفتش بالعربيه، الميكانيك، الكهرباء، التبريد، تكييف، الالكترونيكس، اي حاجه تبي الدماغ، يعني تكون عندك فيها خبره ولكن عندك فيها شي ديبلوم، راه مزيان. هذا النوع الاول اللي هو الهجره العشوائيه او ما يسمى باللوطري. هذا الفيديو غيكون طويل شويه، فغادي نحاول ما امكن نسرع باش الانسان يفهم. دابا جينا لاهم حاجه اللي تيسولون عليها بزاف تاع الناس، اللي هي هجره الخطوبه او ما يسمى بالفيانسي فيزا. الفيانسي فيزا تنقولها للسعيد، تنقولها لواحد الاخ اخر ما عقلش منين سولني بغى يجي لاوهايو، فهذه ليكم. فالفيونسي فيزا او ما يسمى بالكي 1 فيزا، كي 1 فيزا هي الزواج من مواطنه تحمل الجنسيه الامريكيه. ملي تنقول مواطنه تحمل الجنسيه الامريكيه لا ماشي هي تكون ميريكانيه بنت البلاد، فممكن تكون مغربيه مجنسه، تكون مكسيكيه مجنسه، تكون بورتوريكيه مجنسه، اي واحد حامل للجنسيه الامريكيه. من الاجراءات الابتدائيه اللي لقيت في مواقع واللي تنصح بها، يعني هذا الشيء قلت لي كي تنقول دائما عصارات مثلا لقى في مواقع عربيه امريكيه، فهمتي؟ تنقول هي يعني مجموعه من المعلومات اللي جمعتها في هذه المده اللي تعطيت عليكم باش تكون عندكم واحد الفكره. اولا، من تقرر انك مثلا تهضر مع واحد السيده في امريكا او صديقه وقررتوا انكم تتزوجوا، اول حاجه لازم ان هذيك الخطيبه تاعتك تجي على الدوله تاعتك. تنهضر انا على المغرب، ولكن ممكن جزائري او تونسي راه غادي يفهمني. هذيك الخطيبه تاعتك تجي للمغرب باش تقابلوا وجه لوجه. هاد الحوايج كلهم تيفيدوك نهار لونتروتيان، اوكي؟ فمن الاحسن هي تجي عندك الاولى وتقابلوا وجه لوجه. اولا تحاول ما امكن تاخذ صور معاها، صور مع العائله، صور مع الاصدقاء الاقارب. ملي تاخذ تصور تعبروا على الارتباط اللي بينك وبينها، يعني ماشي انت تبقى بتصويره وانت بعيد عليها هي بعيده عليك، لان هذيك السيده واحد النهار تكون الزوجه ديالك او خطيبتك او شي حاجه. فلذلك هذوك الصور يكونوا معبره، ماشي معبره كي تنقولوا، يعني يمشي الانسان الافكار الاخرى في دماغه تنقول معبره مثلا معنقها او شي حاجه، فهمتي؟ يعني في حدود الصور يكونوا مقبوله. ومن الاحسن كي تنقول تركز على العائله، يعني الصور مع العائله، تخرج معها خرجات، تسافر معها، فهمتي؟ باش تبين هذاك الارتباط اللي بينك وبينها. ثانيا، من الحوايج اللي لقيت الناس تيقولوها، يعني بالطبع المغاربه ما تيقولهاش ليك، ولكن كل واحد وافكاره. من الحوايج اللي تنصح بها انك تشري خاتم ليها، تشري خاتم ليها وليك، ولا لقيتي كاع دير فيه سميتك وسميتها باش فهمتي؟ باش لان بعض الوقت يقدروا يسولوك في القنصليه يقول لك راه الخاتم، راه التصاور تاع العرس، راه فهمتي؟ فشري خاتم ودير لها خاتم نتاعو، خاتم هي انا خاطبه. وثانيا، من تكون هي غاديه فحالها راجعه فحالها الامريكان، حبذا لو عطيتي هذوك الصور ديالك، هذوك الصور اللي خدتو مع العائله وداك الشيء، عطاها واحد الكابي تديه معاها. وهذا الشيء راه تنقول لكم يعني في سبيل الله تنقول لكم هذه المعلومات لانها ضروريه. كاين الناس ما تعرفوهاش،
ولكن ديروها في راسكم، راه هادو هما الحوايج اللي يقدروا يسلكك الى انك تدفع لا فيزا فيونسي. الا دات معها تصور تدي مع لي فاكتور ريسيت كنقولوا حنا الفاتوره. فاتوره مثلا مشيتي انت ويا لواحد البلاصه وشريتي لها كادو شي حاجه، قبضتي ديك الروسي، عطاك واحد الكابي، ركبتي معاها في الطياره، ركبتي معاها في التران، عطاك كابي باش تبين لهم بانك راه كنتي تخرج معاها، تدور معاها، تشري ليها، يعني مهتم بها. في الصور ديما بين وجهك مبتسم تضحك، ماشي طالع عليك الدم، واخا خسرتي مثلا الفلوس فبين وجهك تضحك. ثانيا من توصل هي لامريكا، غادي تقوم هي بالدفع على الابليكاسيون تاعت الخطوبه، هي اللي غادي تعمرها وغادي تدفعها، وتصيفط معها الصور والفاكتور وكل شيء. ومن بعد راه غادي يتصلوا بها، غايقول لها مثلا راه استلمنا حنا الاوراق وراه حنا خدامين في هذا الوقت اللي هي تتصيفط الابليكاسيون القنصليه هنا، او يعني الدوله تتصيفط على الاداره باش هما تقاد لك الاوراق انك تجي. انت في هذه الفتره كثر من المكالمات، حاول تبدا تهضر معاها بزاف، كثر من المكالمات والرسائل. ما تنساش الرسائل، واخا بزاف الناس دابا ما تيثقوش في هذه الهضره، تيقول لك لا غير ايميل ولا ندير لها تكست ميساج ولا كتب البرا، لان هاد البراوات الا كتبتي لها برا ردت لك برا، راه من الحوايج اللي غادي تفيدك نهار لونتروتيان. كاين حوايج اخرى، الى امكان انك تتصل بها مثلا، في التليفون، الى امكان انك تتصل مثلا، تنهضر على المغرب مثال كتنقول، تهضر على المغرب كمثال، ممكن تمشي لاتصالات المغرب او ميديتيل او اي حاجه، تقول لهم اعطوني كابي تاع المكالمات تاع الشهر، باش ممكن حتى هي ديرها معاك نهار تمشي لونتروتيان، بانك غادا تهضر معاها ديما وتشوف النمره تطلع بزاف. الوقت اللي تياخذ هادشي لقيت بانه تياخذ 6 شهور على ما يجي الصفر هنا في المغرب. وغادي يطلبوا منك انت تصيفط لهم واحد لابليكاسيون وتعمرها بالمعلومات ديالك وتصيفطها لهم. المهم من تيجيو الوراق للسفاره غادي يصيفطوا لك واحد الحاجه تسمى الباكتري، وهي مجموعه من الوراق اللي خصك انت تمليها، مثلا فيها معلومات على السكن، التليفون، رقم الجواز، رقم الضمان المالي، بالطبع الخطيبه هي الضامن ديالك، يعني معلومات عليها انت يكون عندك معلومات، ماشي تدور في التليفون ارو سميتك شنو راه مين قعدت معاك وجات عندك وراه انت عرفت عليها كل شيء، يعني تتعرف سميتها، والدها حي ولا ميتين، فين عايشين، المدينه اللي عايشه فيها، الخدمه تاعها، يعني جميع المعلومات اللي تقدر انت ما ترد لهمش البال، غير رد لهم البال لانه راه مهمين. غادي يطلبوا منك دير واحد الفحص طبي، تعطوك واحد العنوان تيقول لك سير دير الفحص الطبي في هذا العنوان، لانه لا تكون فيك شي مرض ولا شي حاجه. تيقول لك صيفط لنا شهاده الميلاد، السجل العدلي، ديك تاع البوليس، فيش انتروبروميتريك، تطلبوا لك صور جواز السفر، تطلبوا لك الصور ديالك اللي هما جوج تصاور، صيفط جميع الاوراق للسفاره، وغادي ومن تصيفط الوراق للسفاره غادي تسنى واحد المده وغادي يصيفطوا لك باش تجي لونتروتيان. انا تنقول لك بصفه عامه، تنحاول تنزرب باش لان المعلومات كثار، باختصار تنركز في لونتروتيان. اش نقول لك، حاول تفيق بكري، حاول ترجع جميع المعلومات اللي متعلقه بك وبها هي خصوصا، باش ما تنساش تليفونها، اللي يقدر يقول لك شنو هو تليفونها باش تتصل به، حفظو، لبس مزيان، تنعنيش بها يعني الكوستيم والكرافات، لا هي لبس مزيان، كون بريزونطابل، تكون في الموعد بالضبط. غادي تاخر شويه لان داكشي تياخذ وقت، غادي تاخروا في الاداره، فما تقلق، صبر. الخاتم لبسو معاك حتى هو ذاك النهار. من كان واحد الاخ بين قوسين، واحد الاخ كان سولني على الاسئله وكيفاش يدوز لونتروتيان في القنصليه. راه نقدر نقول لك لونتروتيان في القنصليه راه كاين بزاف الاسئله، فهمتي. نقدر غادي نحط لكم في اللينك واحد لو لين، واحد اللينك لهذوك الاسئله، ولكن نقول لك راه اسئله كثيره، منها اسم الخطيبه تاعك، شحال عندها في عمرها، تاريخ ميلادها، انتاجات الزياره تاعك، علاش اخترتي الميريكانيه وما اخترتيش بنت بلادك. هذو من الاسئله اللي تتقال. ساكنه فين، الشغل ديالها، تركزوا على اختلاف الاديان، علاش تزوجتيها وهي مسيحيه وانت مسلم، كاع الحوايج يقدروا يسولوك فيهم.
كاين واحد الاسئله مثلا بسرعه اللي غادي نقولها لك، اللي عندهم العلاقه بسميتو بالعلاقه، اسئله عندها علاقه بالعلاقه بينك وبين السيده، وكاينه اسئله عندها العلاقه بين الزواج اللي تزوجتو، عندها علاقه اللي هي خصوصيه. هذاك الشيء غادي نحطو انا في اللينك باش تشوفوه. مثلا تيقول لك وات ديد يو ميت، فين تلاقيتو، تيقول لك اشنا هو الحوايج اللي عندكم مشتركه، يعني مشترك انت يا الرونديفو تاعكم، فين مشيتو، فين خرجتو، امتى العلاقه تاعتكم ولات رومانسيه مع شحال غتاخذ لك الوقت باش تتزوجها، شكون اللي اقترح على الاخر الزواج، هو بروبوزد، الا سمعتي هو بروبوزد يعني شكون اللي اقترح على الاخر الزواج، يعني ديك بغيت نتزوج من بيك، علاش قررتي انك يكون عندك هذا الانجيجمنت، يعني بسرعه دغيا تتزوج، واش والديك وافقوا على هذا الزواج، وعلاش، وتستدل من الاسئله الاخرى شحال من واحد جا لذاك الحفله اللي درتي او تزوجتي، او كان اللي تيتزوج ملي تجي عنده تيتزوج، وكان اللي دير الخطوبه، فكل واحد ورايه، وكل واحد عنده ظروفه. فتيقول لك مثلا شحال من واحد جا للعرس، علاش نقولوا تصاور، واش بجوج والديكم جاو، يعني والديها والديك، ولا غير والديك انت بوحدها بوحدك جاو، فين دار العرس، واش كان شي جروب الموسيقى ولا الانترتينمنت يعني النشاط، اش من حلوه سربيتو، شحال حتى اللي انت قاعدو يعني المعزومين او الضيوف حتى اللي انت قاعدو، شحال مره شونجات العروسه اللباس ديالها، شكون اللي سربها، يعني مثلا الا كان شراب شكون اللي سربها الشراب، اش من نوع من الشراب اللي تشرب، واش اتاي، واش القهوه، واش العصير تقولها لهم، واش شي واحد شرب وخسر العرس كي تنقولوا حنايا، فهمتي؟ هادشي اللي تنقول لكم اسئله اللي ما يمكنش تحلك في بالك، اي حاجه حاولوا ما امكن تردوا لها البال، واش يقول لهم دير بان ذاك الانسان الاخر هو راه ذكي منك، انت ماشي انت اللي ذكي، هو ذكي منك، فلذلك اي سؤال راه يقدروا يطيحوك به، فهمتي؟ فكي تنقول راه من اصعب الفيزات للدخول للامريكان، لانه راه ماشي اي واحد يعطي الفيزا، لان تيخافوا لا تجي هنايا وتخليها وتزيد ولا شي حاجه. اوكي، الان غادي ندخلوا. كاين واحد الهجره بسرعه اخرى، كاين هجره الزواج، يعني الا بغيت تزوج من الامريكان تتسمى الكي 3. كاين الزواج داخل الولايات المتحده الامريكيه حتى هو، كاين ناس تيجيو للامريكان تيقرا تيتيديون في الاخر تيبي يتزوج من شي امريكيه، وهذا من اصعب ثاني تنقول انواع الفيزات، من اصعب انواع الفيزات انك تجي مثلا اتيديون تقرر انك بتتزوج، لان دائره الاميغريشن او الهوملاند ديبارتمنت اللي هي وزاره الهجره تتشك في اي واحد جا هنايا، لان تيبي يعرفوا واش هذا السيد جا نهار الاول اتيديون وداو بيتزوج، يعني انت بغيتي هي الاقامه والجنسيه، داكشي علاش بغيتي تتزوج من الامريكيه، فالاجراءات تكون اصعب تتكون شويه طويله وتاخذ وقت، لان تيدوزوا عليك تحريات، من بعد ملي تتزوجوا كاع نفرضوا انك انت تلاقيت مع واحد السيده امريكيه وتزوجتوا، من بعد ملي تدفعوا الاجراءات فراه تيفصلوكم، الزوج في غرفه والزوجه في غرفه، وتبداو عليكم اسئله وتحاولوا يقارنوا، والاسئله راه تدور على شي مواضيع راه ما تسرحلكش في البال، مثلا الملابس اش من نوع، اش من الحوايج اللي عزيز عليها، او اشنا هو الكالر اللي عزيز عليها، اشنا هي الريحه اللي تتحط، العلامات المميزه في الجسم ديالنا، فهموني دابا في هذه ولكم انا من عندكم العلامات المميزه في جسم الشخص، من بعد 6 الاسابيع قلنا او شي حاجه تيستدعيوك لدائره الهجره وتفصلوكم قلنا وتيسولوكم، مثلا شنو هو نوع الصباط اللي عز عليها، اشنا هي الحوايج اللي تخليها فرحانه، اشنا هي احلامها، شنو هو واش عز عليها الذهب، واش ما عز عليها، شنو هو لاكريم اللي تدير البشره تاعها، الماكياج، عدد الاطفال اللي بغيتي تقول اللي بغيتي تولدوا، مثلا تقول لهم واحد انت تقول لهم جوج، فواحد النقطه تاع الاختلاف. كي قلت لكم من تيكون هناك اختلافات كثيره في الاجوبه، تعرفوا بانك انت ماشي مقيم مع مساكن معها، اذا انت غير بغيتي انك تتجنس او انك تحصل على الاقامه، في هذه الحاله كاينين بزاف العقوبات، اولها السجن
لمدة 3 سنوات مع دفع غرامة مالية تصل إلى 250 ألف دولار. 250 ألف دولار. دخلوا المواقع الأمريكية وغتشوفوا هذه، راه ماشي أنا قلت لكم، دخلوا المواقع الأمريكية وغتشوفوا الثمن 250 ألف دولار، أو الترحيل، الديبورتيشن، يا تدخل الحبس وبعد خاطر تتسمح او تتخاف او شي حاجه فتيرحلوك. اما الغرامه ما غتقد على بعد خاطر يقول لك خلص الغرامه تاع 250 الف دولار، 250 دولار تقريبا راه 200 مليون مغربيه مثلا. ففي الاخير تيبقى الترحيل. هذه هجرة الزواج في امريكا. كاينه هجرة الاقارب اولا من الشامل، يعني ملي تيكون شي واحد عايش هنايا وتسافت لعائلته وولادو ومرته انها تلتحق به. كاينه هجرة رجال الاعمال اللي هي البيزنس. هذه هجرة رجال الاعمال المطلوب منها اقامة مشروع كبير في امريكا لا يقل عن مليون دولار. يعني بيزنس لا تقل عن مليون دولار. شكون هذا رجل الاعمال اللي بيجي يدير هنا كاين مثلا هجرة التبني، يعني مثلا مواطنة أمريكية تبي تبنى شي ولاد تجيبهم شي دولة أخرى، هذه حتى هي هجرة. فتطلبوا منها معلومات وتطلبوا منها أوراق وتطلبوا منها حاجة. كاينة آخر هجرة اللي غادي نختم بها، أو هي هجرة اللجوء أو ما يسمى بالريفيجي. هذه ما تعطاش للمغاربة لأن ما عندناش حرب، عندنا حنا استقرار، ما عندناش شي مشاكل، ما عندنا صراع دموي، ما عندناش حرب أهلية. فاللجوء هجرة عفوا هجرة الريفيجي هذه ما تعطيش المغاربة، فراه ما حقناش. من تجيك لاجئ لأمريكا مثلا كعراقي أو سوري دابا عندهم الحروب، أو سوداني أو حاجة، راه هذه هي بلادك. كاين الناس اللي تيقعدوا هنايا مثلا جا من العراق وتيقعد هنا ومن بعد تيعاود يرجع للعراق. فالمرة الأولى تيهرب مثلا دخل وسولو قال لي فين كنتي، يقول لهم مثلا العراق. كيفاش انت جيتي من العراق هربان من الحرب ورجعتي لها ثاني الزياره؟ غتقول لهم والديك. المره الثانيه درتيها او فلتي من الجمارك تاع المطار، راه ممكن الاف بي اي تبعك، يحقوا معاك، لان تعرفوك الا خرجتي ولا دخلتي يحقوا معاك. وفي هذه اللحظه تيعرفوك بان كاين شي حاجه تماك، لان كيفاش انت جيتي من بلاد فيها الحرب وترجع ليها. ففي هذه الحاله تتلغى لك الجرين كارد، وبالطبع ما غادي تحصلش على الجنسيه، وهنا غادي تسنى سنوات وشوف انت ظروفك واش غادي تصلح ولا ما تصلح. ففي النهايه كما قلت، انا هذه معلومه كبيره على انواع الهجره لامريكا، وحاولت نركز على الهجره تاع الفيزا فيونسي والفيزا تاع الزواج، لان بزاف الناس تيطلبوني عليها في المغرب ولا في الدول العربيه. تيطلبوني عليها، تيقول لك كيفاش انا مثلا نتزوج من امريكانيه او تجي عندي امريكانيه ونتزوجوا. شخصيا تنعرف انا واحد الاخ اللي واخد عليه بزاف الوقت دابا، لكن كل واحد ظروفه، كل واحد مثلا السيده واش غادي تقدم الاوراق دغيا، واش غادي تاخر، واش غادي تجي وغادي من تجي للمغرب وتعاود ترجع ثاني تقدر الراي تاعها. ففي الاخر تنتمنى حد سعيد للجميع والله يوفق الجميع. السلام عليكم ورحمه الله تعالى.